من يلا من جايين نشارك ونقول للناس تنزل نشجعهم ينزلوا عشان الدول تانية تسمع ما يحاولوش يحاربونا، ما يعرفوش دي نقطة ضعفنا. لازم كلنا نشارك بالتأكيد يعني، الناس كلها تنزل. الشعب المصري ينزل عشان طبعا الناس تنزل تشارك، والناس تنزل تقول رأيها وتقول صوتها، ما تكونش صوتها على الرف. فإنما أنت عايش بدون صوت، انزل عشان خاطر البلد، عشان خاطر الشغل، عشان خاطر كل حاجة، عشان خاطر ولادنا. ايه رايك في الانجازات بتاع الرئيس؟ لا طبعا الانجازات مشرفه، ولسه ان شاء الله ياما وياما هيحصل، والواحد متفائل خير يعني. انا متفائل خير اللي جاي يبقى احسن من كده ان شاء الله، والبلد يبقى احسن من كده. بتقولي ايه للشباب؟ بتقولي ايه للشباب النشط؟ اشتغلوا واشتغلوا واكيد هتوصلوا. مصر بتقول لك يا ولد ربنا يوفق خطاك. مصر بتقول لك يا ولد ربنا يوفق خطاك. كمل المشوار يا ريس واحنا حنكمل معاك. عدي بينا عدي، عدي بينا عدي بينا، بكرة تحلى والحياة تحلى ولينا. تحيا مصر، تحيا مصر. نشيل بلدنا على كتافنا، مش هنسيبها ومش هنضيعها، ومش هنخلي حد يقدر يضيعها.